من سفر التكوين اللي هو أول الكتاب. أول الكتاب وصح 3. راح أقرأ طبعا، ما في كتب، ممكن اللي معه كتاب يفتح، لكن تقدر تسمعوا اللي ما معه كتاب. مكتوب في الإصحاح 3: وكانت الحية أحيا الجميع حيوانات البرية التي عملها الرب الإله، فقالت للمرأة، الحية قالت للمرأة: أحقا قال الله لا تأكلا من كل شجر الجنة؟ فقالت المرأة للحية: من ثمر شجر الجنة نأكل، أما من ثمر الشجرة التي في وسط الجنة فقال الله لا تأكلا منه ولا تمساه لئلا تموتا. فوشتا موسى بوك واش كابيتال تي واش إت. فقالت الحية للمرأة: لن تموتا، بل الله أعلم أنه يوم تأكلان منه تنفتح أعينكما وتكونان كالله عارفين الخير والشر. فرأت المرأة أن الشجرة جيدة للأكل، وأنها بهجة للعيون، وأن الشجرة شهية للنظر. 3 أشياء: أولا الشجرة جيدة للأكل، طعمها طيب، وأنها بهجة للعيون يعني العين تلمع في العين، وكمان هي شهية للنظر، منظرها حلو. فأخذت من ثمرها وأكلت وأعطت زوجها وقالت له: تفضل يا حبيبي خذ، وأيضا معها، فأكل ما قال لا. فانفتحت أعينهما وعلما أنهما عريانين. كانوا سنين هنا عريانين وما كانوا يعرفوا، لما أكلوا من الشجرة عرفوا. فانفتحت أعينهما وعلما أنهما عريانان فخاطا أوراق تين ووضعا لأنفسهم وصنعا لأنفسهما مآزر غطاء. وسمع صوت الرب الإله ماشيا في الجنة عند هبوب ريح النهار. سمعوا صوت الله، الهواء عم يجي. فاختبأ آدم وامرأته من وجه الرب الإله في وسط شجر الجنة. فنادى الرب الإله: آدم. وقال له: أين أنت؟ فقال: سمعت صوتك في الجنة فخشيت لأني عريان فاختبأت. فقال: من أعلمك أنك عريان؟ صار لك سنين، مين قال لك أنت عريان؟ ما كنت تعرف عن نفسك. هل أكلت من الشجرة التي أوصيتك أن لا تأكل منها؟ فقال آدم: المرأة التي جعلتها معي هي أعطتني من الشجرة فأكلت. فقال الرب الإله للمرأة: ما هذا الذي فعلت؟ فقالت المرأة: الحية غرتني فأكلته. فقال الرب الإله للحية: لأنك فعلت هذا ملعونة أنت من جميع البهائم ومن جميع وحوش البرية، على بطنك تسعين وترابا تأكلين كل أيام حياتك، وأضع عداوة بينك وبين المرأة وبين نسلك ونسلها. نسل المرأة هو يسحق رأسك، نسل المرأة، وأنت تسحقين عقبه تلدغين. وقال للمرأة: تكثيرا أكثر أتعاب حبلك، تتألم كثير بالحمل، بالوجع تلدين أولادا، وإلى رجلك يكون اشتياقك، هو يسود عليك. وقال لآدم: لأنك سمعت قول امرأتك وأكلت من الشجرة التي أوصيتك قائلا لا تأكل منها، ملعونة الأرض بسببك، بالتعب تأكل منها كل أيام حياتك، وشوكا وحسكا تنبت لك وتأكل عشب الأرض، بعلق وجهك تأكل خبزا حتى تعود إلى الأرض التي أخذت منها، لأنك تراب وإلى تراب تعود. ودعا آدم اسم امرأته حواء لأنها أم كل حي. وصنع الرب الإله لآدم وامرأته قميصا من جلد وألبسهما. وقال الرب الإله: هو الإنسان قد صار كواحد منا عارفا الخير والشر، والآن لعله يمد يده ويأخذ من شجرة الحياة ويأكل ويحيا إلى الأبد. فأخرجه الرب الإله لأنه من
من جنة عدن ليعمل الأرض التي أخذ منها، فطرد الإنسان وأقام شرقي جنة عدن الكروبين ولهيب سيف متقلب لحراسة طريق شجرة الحياة. طردهم من الجنة، أخرجهم من الجنة، وحط سيفين على الباب ممنوع الدخول، وحط يافطة فوق مكتوب ممنوع الدخول. فمن القصة هي مش قصة عادية، لكن في لها مغزى رهيب جدا في حياتنا. الرب يعطينا في هاليوم نفهم كلمات مهمة أو قصة لحياة كل واحد فينا من خلال القصة. راح أحكي موضوع مهم جدا يمس كل شخص فينا ما اختبر نعمة المسيح. هون يبدأ عمل الرب في حياتنا. إذا كان عندنا إيمان إنه في إله، لازم نصدق كلمة الله. الرب قال كل الكتاب موحى به من الله وصالح للتعليم. قصة آدم وحواء مش قصة أسطورية مثل ما يفكر كثير من الناس، لكنها حقيقة. وقصة آدم وحواء أكثر الأديان بتآمن فيها، والكل بيعرفوا نحن أولاد آدم وحواء. ما حد يقول أنا مالي أبو، أنا جاي من الغابة هيك طالع شافوني لقيط، لكن الكل يعترف أنه لنا أب وأم هم حواء، آدم وحواء. وهن بداية الكون. الكون كان موجود منذ الأزل قبل آدم وحواء بملايين السنين، لكن آدم وحواء في ملء الزمان جاء الوقت لما الرب صنع الإنسان. والشيطان كان قبل الإنسان مخلوق، وكان رئيس ملائكة، وكان دائما قاعد مع الله، والله يأمر روح يروح وتعال يجي. لكن تكبر الشيطان تكبر وأراد أنه يأخذ صفات من الله، فالرب شاف كبرياءه فأسقطه. لذلك الشيطان أراد أنه يعطل ويخرب خليقة الله. مين راح يتقرب أكثر شيء للناس؟ آدم وحواء، اللي الله خلقهم وأعطاهم الجنة كلها بمساحاتها فيها كل الفواكه. كلوا واشربوا وتمتعوا ولا تتعبوا ولا تعملوا أي شيء، أنا أعطيكم الكل. الحية كان أحيا جميع الحيوانات. تعرف الحية كان لها أجرين، مش مثل هلا بتشوفوها، قص أجريها بعد السقوط، وكانت تاكل كأكل طبيعي، لكن صارت تاكل هلا تراب مثل ما مكتوب. الحية اللي هي إبليس أو الشيطان مش شيء مادي حتى يقدر يحكي، لازم يتحول إلى شيء مادي له فم يستطيع أن يحكي. فدخل من خلال الحية وحكت مع حواء على انفراد بدون زوجها، وقالت لها يا حواء أحقا الرب قال ما تاكلوا من جميع شجر الجنة؟ قالت لا ناكل، بس هاي الشجرة هاي اللي في الوسط ما ناكل منها، لأن اليوم اللي ناكل منها راح نموت، مش نموت في التراب، نموت في الحياة الأبدية في الجحيم. الشيطان قال لا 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 تصدقوا الحكي هذا أبدا مش صحيح، لأن اليوم اللي بتاكلوا منها راح تصيروا مثل الله. ليش هو يحكم عليكم؟ أنتم كمان بتصيروا مثله عارفين من كل الأشياء. طبعا الثمرة هاي هون بترمز لمحبة العالم والأشياء اللي في العالم. الإنسان أمام مغريات العالم ما عم يقدر يقاوم الشر نتيجة المغريات. فآدم وحواء سقطوا، أخذت من التفاحة وأكلت وعطت زوجها فأكل. القصة مش قصة فاكهة. شو الفاكهة؟ آلاف الأطنان من الفاكهة عم تطرح وتنكب. القصة هي قصة العصيان. وهذا اللي أحب أفهمه لكل واحد لسه عم اختبر شو معنى أنه الشخص يكون ابن للرب. الله أقدر أشبهه في شخص عنده بيت كبير نقي أبيض ناصع ما في أي خطية. خلق اثنين وأراد أن يعيشوا حياة سعادة ويخلفوا أولاد ويعيشوا تحت سلطة الله وفي رضا الله. شيء حلو. لكن الله هذا اللي هو قدوس الطاهر اللي ملائكة في نظره غير طاهرين، ما بيقبل أي واحد يسكن في محضره أو في بيته وهو عنده خطية صغيرة مهما كانت صغيرة. ليش؟ لأنه قدوس وطاهر. معي أنتم؟ لكن آدم لما
قال له ما تاكل وأكل، عمل خطية اسمها عصى أمر الرب، والعصيان خطية، العصيان خطية، وبما أنه عصى فإذا عمل خطية، وطالما عمل خطية ما بيقدر يعيش في بيت الله، لأنه الرب قال أجرة الخطية هي موت. لو الله ما حاسبه عليها الله يكون غير عادل، لأنه عمل غلط وما دفع ثمن. ولو الله عاقبه بيكون الله غير عادل. صح؟ كانوا يقولوا يعني طيب هاي خطية صغيرة كانت تعاتبوا شوي أو تعاقبوا شوي وترجعوا. لكن الله عادل ورحيم. عادل ورحيم، يريد أن يصنع العدل لكن في نفس الوقت يريد أن يرحم الإنسان. لكن لأنه الإنسان حتى يدخل ويبقى في ملكوت الله لازم يدفع ثمن خطيته، وهو الإنسان ما بيقدر يدفع ثمن خطية، فالله طرده خارج البيت. ليش؟ لأنه عنده خطية. مين في منا أحسن من آدم؟ آدم عمل خطية وحدة، أنتم كم خطية عملتوا؟ شوفوا خطية وحدة طردت آدم من الجنة. فإذا نحن بدنا ندخل ولا واحد فينا يستحق أن يدخل، لأن كلنا عملنا ما بقول كم آلاف، خلي 50 خطية خلال عمرنا اللي ولدنا هذا. إذا مو 5 كل يوم أو 10 في اليوم. الله سكر الباب وطلع آدم وحواء برا وقال بعرق جبينك تأكل خبزك لأنك أنت عصيت أمري فأنت هلكت. القصة مش قصة أكل، لكن آدم وحواء أخطأوا فكانت النتيجة أنه يروحوا على الجحيم. وورثوا أولاده، أولاد آدم وحواء ورثوا الخطية من آدم وحواء، فصارت الخطية موجودة في دمنا. فنحن حتى نولد ونحن خطاة لأن آبائنا أخطأوا وصفت الخطية برا. مين يقدر يدخل جوا؟ اللي يدخل جوا لازم يكون بلا خطية لأن الله قدوس. لكن الله يريد يحب الإنسان يجيبه لجوا مرة ثانية. الله راح وجه في بيته ويفكر شو بدي أسوي؟ كيف أنا بدي أجيب الإنسان مرة ثانية أرجعه للبيت هذا؟ ما فيني أرجعه هو خاطئ لأنه ضد شريعتي، أنا عادل، وما فيني أخليه مرة كمان أنا إله رحوم أحب أرحم الإنسان، لكن ما فيني أعمل الاثنين، لازم واحد يدفع ثمن خطيته حتى يقدر يدخل. وما في أي إنسان يقدر يدفع خطية إنسان. لو جبنا مين هو أحسن نبي؟ أعظم نبي، جيبوا موسى. موسى يستطيع أن يدفع خطية حدا؟ لأنه هو خاطئ. كل الأنبياء أخطأوا، قال الجميع أخطأوا وعزوا مجد الله. ما في ولا شخص على الأرض مش خاطئ. حتى لو الإنسان ما أخطأ بالفعل هو ورث الخطية من آدم. طالما هو مولود من آدم يعني له أبوه فهو وارث خطية. لكن في واحد بس ما عنده خطية في كل العالم. مين هو؟ مو ابن آدم. مين فيها مو ابن آدم؟ أو مين فيه مو ابن آدم خلال العالم كله؟ حدا صار ما له أبو؟ ما في غير المسيح عيسى. من روح الله مكتوب روح القدس يحل عليك فالمولود منك يدعى ابن الله أي المسيح. ليش المسيح هو بلا خطية؟ لأنه ما ورث من آدم، ما ولده من آدم. هي لازم تعرفوها منيح. المسيح هو الوحيد اللي ما عنده خطية لأنه ما له أبو بشر، هو مولود من الروح القدس. الروح القدس حل على مريم العذراء وحملت وولدت ولد. مين أبوه؟ اللي حب الأم مين؟ الروح القدس. فإذا أبوه هو الروح القدس يعني الله. المسيح اللي الوحيد هو بلا خطية. ومن يدفع ثمن خطايانا لازم يكون ما عنده خطية، لأنه حتى يقدر يدفع خطية غيره هو لازم يكون ما عنده خطية. ما في واحد يحمل خطية يدفع خطية غيره. ما في واحد مديون يدفع ديون غيره. بالأحرى يوفي ديونه أولا. لذلك الله حتى يخلي آدم مرة ثانية يرجع ويدخل على السماء لازم في واحد يدفع ثمن خطيته. وهذا الإنسان اللي بيدفع ثمن لازم يكون بلا خطية. الله شاف ما في ولا إنسان غير أنه هو نفسه الله يدفع الخطية. فالله صار إنسان وليس إنسان صار إلها. لاحظوا كثير مهم، فرق كبير. هل يستطيع إنسان أن يصير إله؟ مين يقول نعم؟ لا. أبدا.
هل يستطيع الله أن يصبح إنسان؟ طبعا إلهي ورسل شو ما بده، دخل في شجرة فعليها وما احترقت، فالله قادر على كل شيء، لكن الإنسان مش قادر على ولا شيء. لذلك الله حتى يقوم بعملية يفدي الإنسان ويدفع ثمن خطيته، الله صار إنسانا من القديسة مريم العذراء، وجاء إلى عالمنا هذا وعاش العالم هذا وأكل وشرب بيناتنا، وناس شافوه وقعدوا معه، شفى ناس، أقام موتى، فتح عيون ناس ما عندها عيون سوى عيون، ناس مصروعين كاليمن، أقام عدد كبير من الموتى، كان يشفي عن بعد، واحد يكون على بعد 70 كيلومتر ابنه مريض يقول له روح ابنك يشفى، بيشوف ابنه شفي. فهو الله عالم فوق المستوى. فالمسيح ما كان انسان عادي، لكن كان الله بشكل انسان. الله نزل صار انسان، الناس بتشوفه انسان لكن هو داخله الله، لانه كان يعلم كل شيء. مين يقدر يقيم الميتين؟ ما يكون اله. مين يستطيع ان يغفر الخطايا؟ المسيح ما كان يقول باسم الله اغفر خطيتك، كان يخلق لك اقول مغفوره خطاياك، مش باسمك، اسمه، لانه الله. فالله شاف انه حتى الانسان يدخل مره ثانيه لازم هو الله نفسه ينزل يصير انسان ويموت على الصليب من اجل يحمل خطيتنا. وهذا اللي حصل. هذا اللي حصل. الرب نزل قبل 2000 سنه، ولد من العذراء، صار انسان وما عمل ولا خطيه. شو هي خطيه المسيح حتى انصلب؟ ما عمل ولا خطيه، وما جاوب حتى ما يطلع براءه. هو لما سالوه انه شو انت مالك ما جاوب، لانه يعني لو يرد على نفسه يطلع بريء، ما رد، تثبت التهمه عليه حتى يتحاكم. المسيح جاي حتى يموت يا جماعه، مش جاي حتى يخلص حاله. لو ما المسيح مات الله ما كان يجي على الارض. الرب اجى على الارض وولد المسيح من اجل يموت من اجل خلاصنا. لو المسيح ما مات ولا حدا يخلص من جميع الكره الارضيه، كلنا كنا خارج الباب. لكن بموت المسيح تعرفوا شو صار؟ تعرفوا شو صار؟ بموت المسيح الباب انفتح. اللي كان مسدود ممنوع الدخول قلت لكم انفتح. صار في مجال للدخول. كل واحد بيجي على الباب بيشوف المسيح موجود، يعترف انه هو خاطي. مين مو خاطي؟ ولا واحد. ويقر انه يؤمن ان المسيح مات مشان خلاصه ويحمل خطيته، ويتوب انه يعيش حياه جديده بالايمان. المسيح بيشلح بدلته البيضاء اللي كلها نقط سوداء، كل نقطه خطيه. لو واحد عنده ثوب ابيض وحطينا كل خطيه نقطه، كم نقطه يصير في ثوبك؟ كان تلون، كان ثوبي صار كله ما في محل بياض. يمكن يسوع المسيح لما نحن بنجي نؤمن فيه انه هو مخلص، هو مات من اجلي على خطيه واطلب منه انه يغفر لي خطيتي، بيشلح ثوبي الاسود وبيعطيني ثوبه الابيض. بتظهر انت ابيض وهو اسود، قولوا معي، بتظهر انت وهو ثوبه عليك وهو ثوبك عليك. فلما بتدخل لجوا الله بيشوفك بثوب شو شكله؟ ما سمعت؟ ابيض. وين الخطيه؟ في واحد برا اخذها. فالله بيقول لك تفضل انت ما عندك ولا خطيه، من حقك ان تدخل الى الباب. ما كان هو شرط الدخول ان يكون بلا خطيه. فخلص الشخص اللي حط خطيته على المسيح دخل الله بقبله لانه صار بلا خطيه. معي انتم ولا نايمين؟ لا معك. حلو كثير. كم بدله لبس المسيح على الباب؟ ها؟ كل البدلات صار زفت. من هيك على الصليب يقول لا منظر له فنشتهي. ما منظره بشع كثير. هذا مش منظره، هو أبرع جمال من كل البشر، لكن وساختنا وخطايانا من كثير ما تلصقت فيه وتلصقت فيه ما بقى فيه المنظر. هو أخذ خطايانا وأوساخنا وأعطانا نقاوته وطهارته حتى ندخل إلى. شوفوا هالمحبة، من هيك مكتوب هكذا أحب الله العالم. الله أحب العالم، مش المسيحيين، ما تفكروا، ولا الدروز ولا الوثنيين ولا المسلمين ولا مين كما فيه، ولا الزرادشتيين ولا القيخانيين. هكذا أحب الله العالم بكل طوائفه. المسيح مش مات من أجل طائفة معينة، مات من أجل العالم. نحن خلقنا الطوائف والأديان، الله ما عنده أديان.
الله عنده خلاص بالمسيح، عنده حياة. لذلك لا تطلع على خلفيتك شو كنت، الله يريدك اليوم بما أنت. الله خلق كل البشر كأولاد، لكن اللي يقبل المسيح هو يصير ابن الله. أما جميع الذين قبلوه، يعني قبلوا يلبسوا ويعطوه المسيح، أما جميع الذين قبلوا أعطاهم سلطان أن يصيروا أولاد الله. فبيدخلوا من أي جنس من الناس اللي جوا؟ قولوا لي. أما أي جنس؟ من أي قومية؟ من أين دين؟ من كل الأديان اللي جوا. كل واحد لبس ثوب دخل، وفي من نفس النوعيات برا ما دخلوا. لكن شو الفرق بين اللي داخل جوا واللي برا؟ في كثير مسيحيين، بل قلت ان الاغلب من المسيحيين اللي برا، لانه ما بدهم يدخلوا جوا، لانه في اشياء ما بدهم يتخلصوا منها. في عندنا اشياء بيحبوها ما بيحبوا يتركوها، لذلك يأجل، يقول هلا بكير، هلا لسه شاب، خليني اتزوج، وبس ما يتزوج بس يصير عندي مكان او فيلا او بيت، وبعدين بس يصير عندي معمل، وشوي شوي بنأخر قبول الدخول الى جوا، ما بنحس حالنا الا والموت صادفنا مباشره ورحنا على الجحيم. ابليس يقول لك اجل، الرب يقول لك عجل. فرق كبير. اليوم هالدعوه هي لكل واحد فينا، هل انت برا ام جوا؟ طبعا اللي برا يصلي في احيان لما يكون في مرض في ضيق، يا رب دخيلك شفيني، يا رب نجحني. الله بيقول له ما لي علاقه فيك، حتى لو نجحت، حتى لو شفيت، انت لساعك برا في الجحيم. يعني شو معنى برا؟ ما في عندنا 3 محلات، عندنا محلين، يا اما في الجحيم يا اما في الجنه، ما في محل ثاني. اللي برا يعني في الجحيم، اللي جوا هن الناس اللي اولاد الله. الله ما بيهمه مين برا صلواتك شو تصلي، لانه اصلا انت مش ابن له. اللي بيدخل جوا صار ابن، من حق الاب انه يتصرف مع الابن. شو الفرق بين انه واحد يكون مسيحي وبرا ومسيحي وجوا؟ نحن المسيحي اللي برا بنسميه مسيحي بالاسم، لكن المسيحي جوا هو اللي صار ابن لله. الفرق، الابن اللي جوا لما يغلط بيحس بالغلط وبيجي يعترف لابوه انا غلط، ابوه بيسامح. اما الابن اللي برا بيغلط ما بيحس انه غلط، يحلف اذا قلت له غلط شو عملت انا ولا شيء، ما بيحس انه حلف غلط. يكذب ما بيحس انه الكذبه غلط، فهو بعيد على الله لانه. لكن اللي جوا بيحس لانه الروح القدس اللي فينا بيقلب. لكن لو واحد عنده ابن وابنه غلط بيطرده برا؟ لا. ما ابنك بتطرديه برا؟ ابنك بتطرده برا اذا غلط، شو بنعمل له؟ بنقدمه، ممكن نضربه شوي، ممنوع ثاني مره تعمل الشيء هذا، لكن هو ابني بسامحه. لكن اذا اعترف لي اكثر ما بضربه، حتى بسامحه بدون ما اضربه. الله بيعاملنا هيك، يعني مش معناتها اللي دخل جوا خلص ما بقى يخطأ، ونحن جوا نخطأ. لكن فرق بين نحن جوا نخطأ في مين يمسح لنا، لكن في برا نحن ما في مسح اصلا، لانه اصلا نحن هالكين. عرفتوا شو الفرق بين اللي برا والجوا؟ اللي جوا يمسح خطاياه وكأنه تروح مرة ثانية ما عليه والرب يقبل، لكن اللي برا تزداد عليه الخطايا وبيبقى في الجحيم. الجوا له حياة أبدية، حتى إذا أخطأ واعترف الرب يمسحه وبيعطيه حياة أبدية. نحن كمؤمنين ونحن جوا بنغلط، لكن لنا أب يسامحنا على أخطائنا لأنه أولادنا. لكن الشخص اللي برا مش ابن لله. أولاد ابن جيراني، ابن جيراني لو سرق أنا فيني أروح حاسبه. ليش؟ مو ابنك. أول شيء الناس يقولوا شو دخلك الموضوع؟ هذا مش ابنك. ما من حقي أتصرف في ابن غيري، لكن ابني أنا فيني أتصرف معه لأنه ابني. من هيك الله ما بيتصرف مع الناس اللي برا، اللي هن ما قبلوا يدخلوا للباب، ما قبلوا يقبلوا خلاص المسيح ويتوبوا عن الخطية. أحكيك شيء، نحن بنولد مرتين وبنموت مرة. وفي ناس بيولدوا مرة واحدة وبيموتوا مرتين. اللي يولد مرتين هو اللي ولد من أمه وأبوه في تاريخ ميلاد، كل واحد عنده عيد ميلاد هيك. في واحد ما له عيد ميلاد، هذا اسمه الميلاد الجسدي.
لكن في مرة ثانية واحد يقول لك لما يقبل المسيح، لما يدخل من الباب. أنا دخلت سنة 85، دخلت الباب، أنا كنت مسيحي بالاسم، لكن 85 قلت له يا رب أنا إنسان خاطئ، أنا عملت كل الخطايا، أنا بأمن أنت مت على الصليب من أجل خلاصي، أرجوك أحمل خطيتي واقبلني. وأعطيت وعد للرب أنه أعيش حياة الإيمان والقداسة وأعمل الأعمال الصالحة. وكان هذا سنة 85، ففتح لي الباب ودخلت جوا، وأنا هلا بغلط كمان أحيانا، لكن الرب يسامحنا لأنه نحن أولاده. إذا ولدت مرة سنة 55 الميلاد الجسدي، وولدت 85 الميلاد الروحي. وأنا راح أموت مرة واحدة لما أنحط بالتراب، لكن راح أنتقل للحياة الأبدية مباشرة. لكن في ناس آخرين ولدوا مرة واحدة من أم وأبو وما زالوا برا لسه ما ولدوا مرة ثانية. خليكم معي، كثير مهم إنه طلع معكيها. ولدوا مرة واحدة وراح يجي يوم من الأيام راح يموتوا بالقبر مرة، وراح يموتوا مرة ثانية في الجحيم. من هيك يقول أجرة الخطية هي موت، أما هبة الله فهي حياة أبدية. فتريد اليوم تولد مرة ثانية ولا لسه معك عندك ولادة واحدة؟ عندك ولادة واحدة ولا ولادتين؟ مين عنده ولادتين هون؟ واحد اثنين، بدي أقول لك أيمتى ولدتوا حتى إذا تقولوا لي هيك. الولادة الثانية خاصة، أي تاريخ بتعرفوها؟ لا ترفع ايدك زي ما بتعرف امتى ولدت الولادة الثانية. لازم واحد يعرف أين سنة ولد الولادة الثانية ودخل إلى ملكوت الله وصار ابن. أما جميع الذين قبلوه أعطاهم سلطان أن يصيروا أولاد الله، أي مؤمنين باسمه. لأنه الواحد يكون ابن بده يعيش كابن، ابن ملك، ما بيعيش كشحات. لازم يعيش حياة القداسة، حياة النصرة أو التغيير في حياته. الرب يعطينا أنه فعلا نثق أنه نحن أولاد الله. وإذا كنت أنت كابن هذا يعني أنه أنت جوا، يعني أنت في ملكوت الله، يعني أنت إذا مت اليوم رايح على السماء، أكيد ولا إن شاء الله؟ أكيد. مين متأكد أنه رايح على السماء؟ إذا مات 100%، مش 99، ما أبغى 99، 100%. بسألكم ليش بعد ما؟ السبب على أساس مثلا نزل إيدك وارفعها بعدين مرة ثانية. هل أنت متأكد 100% أنه إذا مت اليوم بتروح السماء؟ لا ما بدي إن شاء الله. حتى إذا 99% لا ترفعها، إذا مش 100%. فالرب اليوم يريد يعطيك التأكيد أنه راح تروح على السماء 100%. مش لأنك تستحق ولا لأنك تستحقي. هذا شيء حلو كثير، لأنه لو استحققنا ولا واحد يطلع، لكن بناء على دمه هو أعطانا الحياة. نحن بنؤمن فيه فلنا حياة أبدية، مش لأنه نستحق، لأنه هو أخذ مكاننا وأعطانا مكانه. من هيك في كثير من الناس فكر إنه أنا راح أعمل مجهود حتى آخذ الحياة الأبدية، أنا لازم أدفع فلوس كثير حتى الله يقبلني، أنا لازم أمشي حافي شي 20 كيلومتر حتى الله يقبلني. لا، الرب هو اللي أعطى بدالك. لما أنا أريد أدفع ثمن دخولي إلى السماء، معناتها عم أقول للرب أنت ما لك دخل أو ما استفاد منك شيء، أنا راح بمجهوداتي أدخل. وهيك الرب يزعل. إذا واحد جاب لك هدية بنص مليون كرون، معي أنت؟ ومرة كنت أعطيته 100 كرون، قلت له خذ هاي يعني مشاركة مني في ثمن هذه السيارة، شو بيكون موقفه؟ يزعل. قولوا لي يفرح ولا يزعل؟ ما يصير أنا لازم أشاركك هاي 100 كرون. يقول لك أنا دفعت فيك 500 ألف تعطيني 100 كرون، يعني أنا جاي أطلب منك مساعدة؟ يعني يخجل ويزعل. أنا جاي لك هدية تدفع لي 100 كرون؟ هيك نحن بنعمل لما أريد الله يعطيني الحياة الأبدية، أنا أقول له خذ لك 100 ورقة من أجل أنه أساهم في ثمن الهدية. لا، الهدية مجانا، لازم أقبله وأقول له شكرا أنك أعطيتني الحياة الأبدية. هذا القصد منها. الله وهبنا الحياة الأبدية، فما في داعي أنا أسوي شيء حتى أستحقها، لأنه ما حدا يستحقها. لأنه لو الله يحاسبنا مثل ما حكينا آدم بخطية وحدة انقلع وراه وما كان مستحق، لكن بدم المسيح صار لنا الاستحقاق. أرجو أنه الرسالة اليوم تكون واضحة. أرجو أنه الرب يكون فهمنا فيها اليوم الرسالة. وإذا شخص لسه مش متأكد من خلاصه، خلي اليوم يقول له يا رب أنا بدي أجدد عهدي من اليوم أول مرة ثانية. ما بيصير واحد يولد 100 مرة، لازم يولد مرة واحدة. في كثير ناس يولدوا ولادة ثانية أو يقبل المسيح 50 مرة، مرة واحدة بقبل، لكن نحن بنجدد عهودنا مع الرب.
خلونا نحن رؤوسنا ونصلي لحظات. يا جماعة رسالة اليوم هي أهم رسالة تسمعها في حياتك، في حياتك. رسالة اليوم أهم رسالة تقرر مصيرك الأبدي، تقرر حياتك الأبدية. أغلى من كل فلوسك وبيتك وعائلتك وكل شيء، عم تعطيك كيف تدخل إلى ملكوت الله، عم تعطيك الطريق اللي توصل فيه إلى السماء. ما في طريق آخر تستطيع أن تدخل السماء إلا عبر الإيمان باللي فداك ودفع ثمن خطيتك اللي هو الرب يسوع المسيح. فكر في الموضوع. اليوم الموت قريب على كل واحد فينا. يا ما سمعنا ونحن جايين في الطريق واحد عمل حادث وقتل، يا ما سمعنا ونحن ماشيين أن واحد وماشي في طريق وقع عليه حجر من البناية أو حديد أو كذا وقتل. يا ما ونحن ماشيين بنسمع واحد في سكان ماشي في الشارع وسيارة ضربته. يا ما ويا ما بنسمع أخبار متنوعة لناس ما لهم ذنب وحياتهم انتهت. يا ما بنسمع واحد كان ماشي عند الصيدلية ووقع وصار معه سكتة قلبية جنب الصيدلية وما قدروا ينقذوه لأنه مات في أرضه. أنت وأنا في هالأيام معرضين في أي لحظة أن نموت. مين يضمن حياته بعد ثواني؟ مين يضمن أنه يخرج من هالمكان وشو يصير معاه؟ ما حد ضامن، لأنه في الحياة في ضرر. أطفال يموتوا، شباب يموتوا، كبار في السن يموتوا، رجال يموتوا، فتيان يموتوا، أصحاء وأبطال يموتوا. الموت قريب لكل إنسان. لذلك الرب يريدنا في اليوم يعطينا حياة أبدية، يريد أنه أموت وأنا مطمن أنه أنا رايح على ملكوت الله، رايح على السماء، اللي مكاني في بيت الله. هل تريد في اليوم أن تقول له يا رب أنا أريد أكون ابن لك؟ هل تريد في اليوم أنه تقبل المسيح مخلص تقول له ارحمني يا رب، اغفر خطيتي، أعطيني الثوب؟ هل تريد اليوم تدخل من الباب وتصير ابن للرب؟ الرب يقبلك، قال تعالوا إلي جميع المتعبين وثقيلي الأحمال وأنا أريحكم. قال الذي يأتي إلي لا أخرجه خارجا. الله فاتح إيديه ويقول لك تفضل لأنه الخلاص تم على الصليب، فما محتاج. كل العالم يستطيع أن يدخل من هذا الباب اللي بيقبل هذه الهدية. خلونا نحن حالين راسنا بنصلي صلوات قليلة في قلبنا، قل له يا رب يا يسوع أنا اليوم جيت في المكان وسمعت الرسالة اللي ممكن ما كنت أعرفها حقيقة، لكن اليوم انكشفت أشياء أمامي. أشكرك يا رب من أجل أنك كشفت لي طريق الخلاص. أريد أن أقبلك في اليوم مخلص في حياتي. أعترف لك بخطيتي يا رب، أنا إنسان خاطئ، لكن أؤمن أنك أنت مت من أجل تحمل خطيتي. ساعدني أدخل وأعيش حياة قداسة، أكون ابن لك. كم واحد يحب يصلي هالصلاة؟ يرفع ايده. لازم رؤوسكم كلكم. ما بدي حدا يطلع فيني. اللي يحب اليوم يقول يا رب أريد أدخل بسلم حياتي يرفع ايده. يرفع ايده عالي ما يختلف. لأنه أنت أمام الرب عم ترفع مش قدامي. هو عهد أمام الرب أنه أنا اليوم أولد ولادة جديدة. والرب راح يعطيك حياة أبدية. أنت ما بتخسر شيء، لكن الرب هو اللي دفع الثمن. لو كان الخلاص بالفلوس ما حدا كان يقدر يشتريه، لكن ثمنه كان دم المسيح اللي غسل الخطايا. كم واحد يريد؟ آمين. غيره؟ آمين آمين. طبعا الشخص اللي بياخذ عهد لازم يعيش حياة التوبة، ما بكفي انه اقبل واعيش مثل ما كنت، لكن الرب يريدني اتغير بحياة جديدة بمنطوق جديد حتى يتمجد اسم الرب. كم واحد يريد يشتغل بحياته لسه اخر فرصة؟ آمين. خلونا نصلي مع بعض. نعم أبانا السماوي، أشكرك يا رب من أجل اليوم يا رب فتحت لنا هالفرصة حتى نسمع كلمتك يا رب ونعرف طريق الخلاص وكيف أنا أستطيع أن أحصل على حياة أبدية. بارك يا رب، افتح قلبي يا رب من أجل أقبلك مخلص شخصي بحياتي باسم المسيح يسوع الذي له كل المجد والعبادة من الآن وإلى الأبد. آمين.